العالم والتاريخ. انت جوا المسجد الأقصى، خنقونا جوا المسجد الأقصى، البيت رب العالم والتاريخ. انت جوا المسجد الأقصى. خلي توم يوت شكلها تشميحة اخ له قيمة على دين، اخ له قيمة على دين التانيين، اخ له قيمة على دين تانيين. بقلال متنحلين بحفات معون، بقلال متنحلين بحفات معون. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. ट्वेंटी 28 न्यूज़ हर वक्त बर वक्त।